بحال هاد الاخبار الاخوانيه اللي ما بغيناش نسمعوا للاسف. الوفاة ديال واحد السيد في مدينة مديونه، جاتو سكته قلبيه، مسكين مات، الله يرحمه الله يغفر له. ملي تضيع بيناتي جاتو سكته قلبيه، هو يمكن كان عنده déjà شي مشكل في القلب، جاتو سكته قلبية على غفلة مات، الله يرحمه يا ربي ترحمه وتغفر له. الدراوش هادشي اللي كيشيط لهم الناس مساكن، الدراوش ولاد الشعب هادشي اللي كيشيط لهم، طلع ال tension، السكر، الفقصه، بايتين بلا نعاس. راه لا شفتو عيني راه متشبخه غتهبط من بلاصتها. هادشي اللي كاين. الماتش واش مبيوع ماشي مبيوع، حنا ماشي شغلنا في داك الحيثيات، حنا اللي كيهمنا الكاس جيبها. تعطاتك فرصة ما كانش خصك تفاوض على الكاس، تعطاتك فرصة ماركيه، ما كاينش تفاوض، ما كاينش دير لهم خاطرهم. الكاس كان خصو يجي، هادشي اللي كنقول انا، الكاس كان خصو يجي. وهاد الماتشات هادو وهاد كاس افريقيا خص طبون مو يتقاطع، كل مغربي راجل خصو يتقاطع. بداها من ثمن التذكيره وطلع. الجمهور كان عبارة عن ديك الجماعة، عندك الناس الارستقراطيه هما اللي حاضرين، ولاد الشعب فينا هما؟ كتشجع من قهوة ولا كتشجع من الدار؟ الصراحة الله التيكيتات ما كانوش في متناول المواطن المغربي، كنهضر على بصفة عامة، كانوا في متناول غير الارستقراطيين. وصلت ل 12000 درهم. هادشي اللي كيبان لي انا. وديك صحاب خاوه خاوه اللي كيدخل يقول لك خاوه خاوه وكديروا الفتنة وكذا، اصر الله ينعل امك الوالدين يا ولد القحبه. خاوه خاوه تلقى خوك اللي من امك وباك واكلو في الورد ديالو يا ولد القحبه، ما تعتقوا ما ترحموا، اللي شاركين نفس البزوله. انت عرفتي دابا الوجه الحقيقي ديال هاد القارة الكحله ديال ما اش كتسوى.